السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة مع بعض في فيديو تطبيق جديد. ازاي الناس كانت بتسافر زمان من غير موبايل، من غير تطبيقات، ومن غير ما تعرف سعر التذكرة. في تاني سؤال ده شكله بسيط، لكن اجابته هي اللي هتخليك تفهم قيمة التطبيقات النهاردة، وخصوصا تطبيق زي تطبيق فولاينج شيب فلايت. بص يا سيدي، انا هكلمك النهارده خبير استخدم نوع ده من التطبيقات كتير، اشتغل عليه بشكل مباشر، وخليني اقول لك الحقيقه من غير تجميل. التطبيق ده والتطبيقات اللي زي دي غيرت شكل حياتنا بنسبه كبيره جدا، خصوصا في السفر. زمان كنت محتاج تروح شركه السياحه، تستنى تسال وتقارن بين زي النهاردة من أقل من 60 ثانية تقدر تقارن بين مئات الحالات، تشوف أسعار وتحجز وانت قاعد مكانك. التطبيق ده بيحدد تابع شركة طيران أوروبي منخفض تكلفة، وده معناه إن الهدف أساسي وتقديم رحلات بأسعار أقل. لكن خلينا ندخل في تفاصيل بالأرقام. متوسط التوفير في الرحلات الاقتصادية ممكن يوصل من 20 ل40 مقارنة بالشركات التقليدية، وده رقم مش صغير خصوصا لو بتسافر كتير. وظيفة التطبيق ببساطة انه بيخليك تحجز تذكرة طيران، وتختار مواعيدك، وتضيف خدماتك زي شنطة او تختار كورس، وتعمل اونلاين كل ده من مكانك. طيب تستخدمه ازاي صح؟ اول حاجة ما تحجزش اول سعر يظهر لك. تاني حاجة راجع تفاصيل الرحلة كويس جدا، خصوصا الشنطة. ثالث حاجة استخدم الاشعارات عشان تتابع تغيير الاسعار. رابع حاجة حاول تحجز بدري عشان تاخد افضل سعر. كده بقى نقطة اللي الناس كتير مش واخدة بالها منها، العيوب. اكبر عيب في التطبيق ده وده من واقع تعليقات المستخدمين هو ان السعر الاول بيكون مغري جدا، لكن لما تيجي تكمل حجز تلاقي الاضافات كتير: شنطة، اختيار كرسي، اولوية الصعود، وكل اضافة ممكن تزود سعر بنسبة كبيرة. يعني كل كام شكوى متكررة، تجربة مستخدم زي بطء التطبيق أحيانا في مشاكل في الدفع. وأكتر تعليق متفاعل معاه تقريبا كان من شخص بيقول: السعر بيبدأ حلو وبعدين فجأة ألاقي نفسي بدفع ضعف. وده تعليق بيخلص تجربة ناس كتير جدا. نيجي بقى لجزء مهم: استخدامات غير أخلاقية. في استخدامات غير أخلاقية. بعض التطبيقات زي دي ممكن تستخدمها أساليب نفسها زي استعجال أو عدد مقاعد محددة عشان تضغط عليك تحجز بسرعة، ودي طريقة تسويق معروفة جدا. كمان في بعض الحالات بيتم تدريب النتائج بحدث يظهر لك اختيار معين، أغلب بشكل غير مباشر. طيب الشركة بتكسب ازاي؟ وتطبيق مجاني، عمولات على التذكرة، خدمات إضافية مدفوعة، شركات مع الفنادق وتأجير سيارات، وأحيانا عرض خدمات مميزة داخل التطبيق. يعني انت منتج، أو بمعنى أدق قرارات جوه التطبيق هي مصدر الربح. طيب هل التطبيق ده وحش؟ لا خالص، بالعكس مفيد جدا لو استخدمته صح. لكن بقى فاهم ان التطبيق رخيص مش دايما هو السعر النهائي. لو بتدور على بدايل، في مثلا سيكي سكينر، ميزة بيقارن بين مئات شركات الطيران وبيديك افضل سعر. في كياك، مثل تحليل ذكي لأسعار وتوقيع هل السعر هيزيد ولا ينزل. جوجل فليتس، ميزة سرعة رهيبة ودقة في العرض البيانات بدون تعقيد. في فرق بينهم طبعا وبين التطبيق اللي اتكلمنا عليه النهارده، ان دول منصات مقارنة مش شركات طيران نفسها، وده بيديك حرية اكبر في الاختيار. نيجي للسؤال اللي بدأنا بيه: هل زمان الناس كانت بتسافر زمان ازاي؟ ببساطة كانوا بيدفعوا اكتر وبيختاروا اقل، وما كانش عندهم رفاهية المقارنة. تطبيقات النهاردة ادتك قوة، بس في نفس الوقت محتاج وعي. خلاصة من الخبير: التطبيق ده من أداة قوية، لكن لو استخدمته من غير ما تفهم ممكن تدفع أكتر مما كنت ناوي. لو عايز محتوى بيفيدك
التكنولوجيا بشكل حقيقي من غير تجميل. اعمل لايك وشارك في القناة وقولي في الكومنتات هل التطبيقات دي وفرت فلوسك ولا خلتك تدفع اكتر. بس كده، سلام.